الله
الحمد لله الذي هدانا للإيمان ووفقنا لصيام رمضان ويسر لنا سبل البر والإحسان، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الصائمين وأبر القائمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله واتقوا الله لعلكم ترحمون. حمده لي مدير من دامان الله فلا نعلم إيمانكم إذا إيمانكم إذا يدرك يمدي رمضان وأرادكم أمام فيقدر ما الله يوام الحمد لله إله الله فمشى إكلام يلقوا أن تكمشى إكلام يبقى يكون واقع مرو هكيو ومدفاني من الله بألا أدي رسولا كما مرو هكيو قد تواب القرى في رسول الله فليك معنى من جاء قيامتا جهند دمي كنتا صلواتك سلامك بركات صلوات سلام بركة نوان دي قديم صلوات سلام بركاتك إليك فان بآلنا أصحابنا إبن قطبا إليك لنا التقابي آتك شامل قربان دي مسلم وحنا فتن رحمة الذي لا يستنى وأحاذ بينا بعمل نفسك يدا بينا التقوى بينا فسي القرب ما الله وحيك ربا فوا أصلك بما نعقابك يبامهم الله والتقوى بيوش إن يبامهم قرم الجد منتك مسلم وحنا وفتن مي أول من يريد الوس مي تكفيد في الوس أول من مسلم يريد زينة يريد زينة لك مكي تكفيد الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر في كلمة مسلم يشيع مسلم قبل دعاء وقصر رماد القرني الله أكبر في الفقير كلمان قبل دعاء وقصر رماد بني قوار بني برني في كلمان قوم الدواحك وفاسفار ونماد وبن منتكا كما الدين وكما الفرعي في كلمان مسلم قلت قدنا قلت قدني بسم الله والله أكبر نمو بك عبارات مسلم أمنا أفتن مي عيد الوس مرضا من يفضل عيد الوس مسلمنا نبيل من عيد أي فطر إلى الحائي منكم عيد تسألني قدوة ما أعرف مقابرين الحائي أنني أجد من مكبر طر مدى قرما بيه فطر عيد أنني قبل أمك إفن قبل قرما فقا روض إفن مدى برا طر مدى قرما بيه ما الله وحيك ربا قابل ولتكبر العزة ولتكبر الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون معني يباني من كما سبب وستك عدد من يوم قرب التكت هذه يباني من تدوى مذكر كم مجد الله تكبير يا تكبير يا رب التكت هذه يباني من ملاد يشكر ويكم التكت ما الله يعيد لبي مؤمن النار رمضان وقالب توفيق التكا وفاء قيل الرسول صلى الله عليه وسلم حديث كرم قابل للصائم فرحتان فرحة عند الفطر وفرحة عند لقاء رحم علي رود بيا يدوك ايوك لبير رود بيا يدوك بيه ولك بينا كبير السلام يا فتت وادوه لبيه ولك الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله
أدي
Thank you.
الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله الماضي بالثواب ومجزي اللدود لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة أحمده سبحانه وأشكره أتم علينا صيامنا وبلغنا عيد الفطر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا الحمد لله الذي أنزل الله فلا بين لنا يعوده عملك ثوابه ونبت السلام فلا بين آخرتك حمدا لنا في وجنده فلا نعلم أن الروض في عملك عيداها من الطور والدفن فلا في جواحك إن عملت به إذا الله كمسا إكدا لكوانت كمسا إكدا Thank you.
الله.